نجي هسه نراجع ال peripheral nerve. عندنا هاي الطبقة من ال adipose tissue حتى تحميلي هاي الدائرة اللي هي ال fascicle of the nerve. زين، هاي ال fascicle تحتوي بداخلها على ال axon مال الخلية العصبية، مو صحيح؟ زين، وتحوطها طبقات، فخلينا نجي نشوف هاي الطبقات. عندنا هاي الطبقة اللي لونها جوزي، هاي ال epineurium. ال epineurium، قلنا ال epineurium راح تربط لي ما بين ال fascicle. زين، وراها راح تجيني الطبقة الثانية اللي هي perineurium. Perineurium هنا واضحة أكثر، هاي هي ال perineurium. ال perineurium مرات تخترق ال fascicle وتفوت بها. زين، هاي هي ال perineurium كلها، هاي اللي لونها وردي غامق، هاي هي ال perineurium. زين، الطبقة الثالثة اللي تغطي لنا ال axon هي ال endoneurium. هاي هي ال endoneurium اللي تغطي ال axon نفسه. فهسه من اباوع شنو اشوف؟ راح اشوف طبقة لونها وردي فاتح، هاي الطبقة هي هاي ال endoneurium. زين، ولما نجي نحكي يعني عن هذا الموجود هنا هسه اللي قدامنا، عندي هذا ال axon، هذا هو ال axon، okay، تحوطه المايلين اللي لونه ابيض، هذا المايلين اللي لونه ابيض يحوطه. زين، فهنا okay، الوضع كلش سهل صار. انا عندي axon يحوطه مايلين، واللي يحوطهم كلهم، ال axonات كلهم يتوسدهم او هيك شيء المصطلح، يغطيهم، يعني يحوطهم مش تحويط، هو ال endoneurium. زين، المايلين منو دا يسوي؟ ال Schwann cell، وهي هاي ال nucleus مالتها. هاي النقاط هن ال nucleus of the Schwann cell، okay. زين، هاي ال nucleus of the Schwann cell، كلش سهل. زين، هسه اجي على longitudinal section، يعني بالطول قاصين شو اسمه، هاي نفسها ال fascicle، هاي الدويرة ال fascicle. هنا cross section، من اجي اقصها بالطول هيك هيك بالطول اقصها، ايش راح يصير؟ راح يطلع لي هذا الشكل، هذا longitudinal section بالطول. نفس الحكي بالضبط. انا شنو عندي هنا؟ هاي اللي لونها وردي هي endoneurium، وهذا هو ال axon، وهاي هي ال Schwann cell، نفس الشي، ما اختلفنا احنا. هاي هي ال perineurium، واضحة هنا. زين، اما هاي اللي لونها جوزي فهي endo اقصد epineurium، وهذا adipose tissue. زين، الراجحة عندي هاي الطبقة، ها لحظة لحظة، خلينا نحكي هنا. هاي شنو؟ هاي node of Ranvier، عقد رانفير، مو ال axon بعقد؟ هي هاي العقد، node of Ranvier. زين، نفسها أو okay. نجي نسوي مراجعة سريعة للطبقات. هذا adipose tissue، هذا هو ال epineurium، هذا perineurium، اما هذا endoneurium، هذا هو ال axon، هاي هي ال nucleus of Schwann cell. زين، كلش تمام، سهلة. وهاي شنو؟ عقد رانفير، node of Ranvier.